بسم الله الرحمن الرحيم. المحافظة على الخصوبة. المحافظة على الخصوبة ده من المجالات اللي بتسري وبتضيف لجمال وخدمة المجال بتاعنا بالنسبة للراجل وبالنسبة للست. أول حاجة بالنسبة للراجل نعملها إمتى؟ بالنسبة للراجل اللي مقبل على لا قدر الله على كيماوي أو إشاعي واتيفر هو هيعمله لإيه، بنسبة من ستارتنج على الأقل 20% من الناس من الرجالة اللي هيبقوا داخلين على كيماوي أو على إشعاعي ممكن لا قدر الله بعد انتهاء الموضوع ده نفاجئ ان هو الحيوان المنوي عنده في القاذف بقى زيرو. مش بس كده، نيجي ندور على الحيوان المنوي في الخصية نلاقيه كمان لا قدر الله مش موجود، ودي حالة للأسف ملهاش حل. يبقى ده نمرة واحد. نمرة اتنين، الرجالة اللي عنده ضعف في الحيوان المنوي. ضعف الحيوان المنوي ده وده يعني اكوردنج لكل الدراسات العالمية اكتر من 50% من ضعف الحيوان المنوي عند الزوج غير معروف السبب، وبالتالي احيانا ممكن نبقى نلاقي حيوان منوي قليل اوريدي، سنتين 3 4 نلاقيه عمال يقل، بحيث ان احنا في خلال عدد غير معروف من السنين نلاقي اللي كان 5 مليون او 4 مليون بقى صفر. الحالتين دول سواء الكيماوي واشعاعي او اللي عنده ضعف في السائل المنوي بيعمل حاجه بسيطه جدا، ان هو بيعمل تجميد سائل منوي. تجميد السائل المنوي ده احسن واقوى حاجه ممكن يعملها، بتتكلف حاجه قليله جدا وفعاليتها قويه جدا. يبقى ده الخطوه المحافظه على الخصوبه الرسميه للرجاله تبع الجمعيه الامريكيه للاورام والجمعيه الامريكيه والجمعيه الاوروبيه للخصوبه. كل الجمعيات العالميه حيوان منوي للزوج جمد. الحاجه الثانيه، لو الزوج ده لاي سبب عمل عينه من الخصيه، ارجوكم ان ما ينفعش نعمل عينه من الخصيه ونقول له انت عندك حيوان منوي ونرميها. لا، اي راجل بيخضع لاي سبب لعينه من الخصيه لازم العينه من الخصيه دي تتجمد، والتجميد سواء بالنسبه لعينه الخصيه او القاذف بيقعد 100 سنه. ده بالنسبه للراجل. بالنسبه للستات، الست المتزوجه او المنفصله او الانسه، الستاندر تبع تعليمات الجمعيه الامريكيه للاورام والجمعيه الاوروبيه وبرضه الامريكيه للخصوبه والاوروبيه للخصوبه، احنا بنعمل اولا ده بنعمله امتى؟ للحالات اللي داخله على علاج كيماوي او اشعاعي 20%، وده للستات اللي تحت 40 سنه يعني الصغيرين اللي داخله على كيماوي 20% بيحصل لها توقف للدوره وفشل مبكر في المبيض. يبقى ده سبب. لو السيده او الانسه داخله على كيماوي او اشعاعي، المفروض ان احنا بنعمل لها حاجه اسمها emergency stimulation. يعني ايه؟ بنعمل لها على طول عشان ما نعطلهاش، لان هي تبقى محتاجه تاخد العلاج الكيماوي والاشعاعي بسرعه، فبنعمل لها تنشيط فوري. واللطيف جدا احنا زمان كنا عشان نعمل تنشيط كنا بنعمل يوم الثاني او الثالث من بدايه الدوره، فلازم تجي لنا الثاني او الثالث من بدايه الدوره ونعمل تنشيط مره، ونبقى محتاجين ان احنا نزود لها عدد البويضات. دلوقتي مؤخرا الكونسبت او المعايير بتاعه التنشيط اختلفت، بقى في عندنا حاجه اسمها emergency stimulation، ان احنا ممكن نبدا تنشيط في اي يوم في الشهر. نمره واحد. نمره اتنين، في حاجه عندنا اسمها dual stimulation، ان احنا ممكن نعمل، والكلام ده لو كان حد قاله لنا من 10 سنين كنا قلنا الناس دي بتهرج. لا، دلوقتي بقى رايزنج موداليتي في المجال بتاعنا بيفيد جدا الحالات بتاعه المحافظه على الخصوبه اللي داخله على كيماوي عشان ما نعطلهاش. بنعمل تنشيط تبويض في اي وقت وبنشفط بويضات، وبنرجع بعدها بيومين نعمل تنشيط تبويض ونشفط بويضات. يبقى احنا كده حوشنا لها عدد من البويضات في اقصر وقت. بعد كده بنشفط البويضات، لو هي انسه هنجمد بويضات، ولو هي متزوجه هنخصب البويضات ويبقى عندنا اجنه ونجمد الاجنه. ده بالنسبه للحالات الكيماوي والاشعاعي. في حاجه تانية مهمه جدا بصراحه دلوقتي بالنسبه للمحافظه على الخصوبه اللي هو السوشيال فريزنج. يعني ايه؟ بالنسبه للانسات اللي بيرغبوا في تاجيل، اللي هو ما حصلش، ما فيش زواج، يعني في زواج متاخر وعايزين نحافظ على الخصوبه بتاعتهم، او سيدات منفصلات، يبقى احنا مفروض ان احنا بنعمل احنا عارفين ان السن ده حاجه مهمه جدا، فالافضل ان الموضوع ده يحصل اراوند ال 35 سنه. يا ريت قبل ال 35. انا مش هقول 25، لا طبعا، بس الوقت المعقول 35 على اساس ان احنا نحتفظ بالبويضات وهي في اعلى جوده، بحيث ان احنا بعد كده ونحتفظ بيها فترات عاليه، بحيث بعد كده لما نيجي نفكها ونخصبها بالحيوان المنوي يبقى احنا كده عندنا اجنه عاليه الجوده وفرص حملها كويسه. وطبعا كل ما السن زاد كل ما احنا محتاجين ان احنا نحوش عدد بويضات اكتر على اساس ان جودتها هتبقى اقل. فذا سونر ذا بيتر.
ستارت الموضوع ده على سن 35 افضل، وكل ما بدرنا بالسن 35 فما اكثر كل ما كانت الدنيا افضل. المحافظة على الخصوبة من المجالات الجميلة جدا اللي أثرت المجال بتاعنا، واللي ياريت ان احنا ما نحرمش حالاتنا وعيانينا منها. رحم مكان العلم.